لا يزعل كتكوت صار. صار ايش دليل عبيت ابو بيوت لك كهربائي معك. اسمع عبود وياك. تراني ما لي علاقة. أي. لا شفت شيء. أي. ولا تدخلت بالموضوع. أي. ولا اني طرف، افتهمت لو لا؟ يابا صم بكم عمي، انت بس قل لي هذا ابن مرتك وين؟ الف رحمه على ذاك الاب الطاهر، شنو فرق؟ لك بابا هذا مهدي فد واحد شرس، ما تقول لي ايش جابك عليه. مهدي دعتك افعص بهاي الايد مثل حبه العنب، انت بس قول لي هو هذا مهدي وين وما عليك انت. والله بالعافية عليك. بالشيخ عمر وين البنزيخانه مال الشيخ عمر؟ اكو دربونه وراها بيها تفليج وقبالك يصير الجراج. شو اسمه؟ اسمه جراج حويدر، باب زرقاء كبيرة مكتوب عليه جراج حويدر، انت طب وبعد مالك شغله. اني هسه اروح لو دعتك. اقول لك شكو؟ ترى اني ما مسؤول. عليش؟ افتهمت؟ عليش؟ لان جراج حويدر اللي يطب له ما يطلع منه سلامات. وشنو يابا؟ شنو يابا؟ اول ما طبيت استقبلوني قلابي دفرات، اشي كلات، هسه تروح ان شاء الله وتشوف. وشنو يابا؟ بحر الظلمات؟ ذاك بابا بحر الظلمات وين؟ وداعتك افوت له واشوف الرجال اللي ما يطلع من عنده. انت هو هذا مهدي هناك لو لا؟ وهو ويا واحد شوية وسطة عمر، رجال طويل اصلع يجي، هسه تشوفهم انت مالي بس. وداعتك راح اراويك الامهات شو تجيب. اي انت وين؟ اي انت وين؟ لا واي راح تفحصل بيدي. زمزم هادي. لا يا ملاعين الوالدين، لكم مش بالعجل بدلتوا لي الرقم. صدوق كذي. هادي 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 بن زمزم، اطلع لك اطلع. هادي هادي هدي، اطلع لك. هدي. هادي، بتجاوبني مهدي؟ واني جيرانكم، انا عبود الضامن، نسيتني؟ اطلع خل تفهم. لك سيارة الباور وشدتها. مهدي، مهدي، هاي انت؟ مهدي، كافي لعب بالضوايات واطلع خل تفاهم انا وياك. مهدي، ترى انا كشفتكم وعرفت السيارة اللي سلمتوني بيها. نطلع خل نفضها ونتفاهم وبالتي هي احسن. تالي عاد مهدي تقشمرني بالضوايات الاولى مالتك. تطلع خل اشوفك. لا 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 لا، مهدي، لك لا لا لا، لك مهدي، مهدي، لك شنو الملاعب هاي؟ شنو الملاعب؟ اطلع اطلع، اقول لك اطلع مهدي، اطلع. ها ها ها، شنو الملاعب مهدي؟ ها شنو الملاعب؟ اطلع لي، اقول لك اطلع لي، اطلع لي. عم عبود. إيه ليش هالشكل يا وليدي؟ ليش هالشكل يا ابني؟ ليش هالشكل؟ وين المليون وربع مالتي؟ مدى اسمع. المليون وربع مالتي انا اعرفه كل زين. انت اللي سلبني اياها، انت ابو المناظر السوداء وبيدك المسدس، وانت سلبتني اياها انت. لا عمو، متوهم. لا، ما متوهم، انت نفسك، انت اللي ركبت نفس السيارة اللي وجدتها انا بالمحطه. طبعا انا ارد فلوسي، لا اسوي سوايه هسه مو عم عبود، ارجع لبيتك. مهدي، مهدي، عم عبود، انت رجال فقير واحنا ناس على باب الله، ارجع لبيتك وسد لهالموضوع. بس انا ليش الحين فوقاي؟ ابعد هذا عني مهدي، ابعد هذا عني مهدي. انا مهدي عبود، اعرف تسمي الرياجيل باسمائهم. مهدي، لا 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 لا. عم عبود، راح ترجع الخالة نسومة وشهوب الوردة بسلام لو لا؟ لا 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 لا، عيوني انت، لا، اكيد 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 ارجع. يعني انا شلون اقبل نفسي انه اختلف انا وابن اختي على مليون وربع؟ لا، بس انا فقير. عم عبود، تروح ساكت، ترى شالت البلوعة ويا ما تشيل. لا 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 لا، اكيد اكيد، انت ابن اختي وانا خالك وعمك، واقول يا معود شنو المليون وربع؟ هذولك المليون وربع يا معود، شنو المليون وربع؟ من فتقة هي يا معود، وداعتك وسخ دنيا، وراسك الكريم هذا ما نختلف اسم الله هذا على كيف، بس وداعتك يعني ما شنو فدوالك وداعتك كل شيء، شنو المليون وربع؟ فتقة هي يا معود، مو مشكلة يعني، بس انا مثل ابوك، انا مثل عمك خالك يعني، وانت ايش تأمر يصير، وداعتك ايش تأمر يصير يا معود. هسه انت لو فت الطين فوق المليون هاي، لو تعطيني فوق مليون انا ما اريده، شو اسوي انا؟ شو اسوي؟ بس اقول لك صدق، هاي شوف بلاليحكم مليانة بلاوي، بس وداعتك هاي تولي المليون ربع، فدوا عليك المليون ربع والمليون وعبود واني طالع، شيلها عبود. تروح ساكت. صم بكم عمي فهم لا يبصرون، سرك ببير الله. عبود. يا ابو شهاب. عيون ابو شهاب. منو دلاك علي؟ من صدق الهجامه هاي رجل امه خير.